يا تبون ويا حاشية تبون، الشعب الجزائري راه كيموت بالشر، راه ما يستعرف لا بعزرين الرئيس، كي يجوع راهو ينسى حتى ربي ينساه اللي خلقه. يا تبون البلاد راهي على فوهة بركان، الانفجار الشعبي إذا حدث يا تبون سيكون كارثة. السياسة نتاعكم سياسة فاشلة، تخطيط غبي، تخطيط متسرع، تخطيط تاع بومطبع. ستضطر الشعب الجزائري للخروج. الشعب راهو يغلي، الشارع الجزائري راهو يغلي يا تبون، الشارع الجزائري يا تبون راهو يغلي، وهذا الغليان راهو الانفجار القادم، الانفجار الشعبي. خلي الناس تاكل، خلي الناس تفحشش، خلي الناس تزهى، خلي الناس تاكل. لكن الآن في 2023 رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة يخرج يقول رانا عايشين في بحبوحة مالية، والخزينة العمومية راهي انتيكو bien ورانا متهنين، وبعد كيقول لك العدس واللوبيا ما كاش. مش منطقي. خراك تقول الخزينة معمرة، خراك تقول أنا في بحبوحة، خراك تقول ما عندناش مديونية خارجية، خراك تقول الدولة غنية. إذا خلينا نتفحشوا معاك ربي، هاو احنا ما تفحشش معاك، الدولة ميتة بالشر، هلكتونا بالبرويطة والفاس والبالا.